بونجور مي شير élèves كيف ما وعدتكم اليوم غادي نديرو فيديو خاص بلي زيكزارسيس ديال لا فونكسيون لينيير فين السلسله ديال التمارين تخص الداله التالفيه والخطيه. قبل ما نبداو هذا الفيديو هذا كنتمنىكم توصلوا لي لاشين اكبر عدد ديال المتابعين داكوغ. كيف ما كتشوفوا معايا انا بقى والو نوصل 30 كا ولا حنا ان شاء الله 40 كا و50 كا وبوكو 100 حتى 100 كا ان شاء الله. انا معكم حتى النهايه، لا في الفرونسي لا في المات لا في الفيزيك، وغيكونوا دي سيربريز من هنا قدام ان شاء الله. كنتمنى كل واحد دخل لاشين ومازال ما تابوناش يتابونا دابا، والناس اللي مابونين ياخذوا لاشين او لو لين ديال هذا الفيديو بارطاجيو مع الاصدقاء ديالهم وما تنساوش لايك داكوغ. دونك نبداو على بركه الله. الفيديو ديالنا كيشمل دو زيكزارسيس. دونك ليكزارسيس الاول كيف ما كتشوفوا الناس اللي كيقراو اون فرونسي نوتي ليكزارسيس اي فيت حاولوا تكتبوا التمرين وخدموه. الناس اللي كيقراو انا راه غادي نشرح كتبوه وخدموه. دونك ديروا بوز لا فيديو تخدموا لا فيديو ابخي ديروا لا ريبريز وعاد قارنوا الاجوبه ديالكم مع هادشي اللي درت انا. دونك اون كونسيدير اون فونكسيون افي، دونك هنا نعتبروا داله تالفيه. انا هنا اول حاجه الدرس ديالي الداله تالفيه تقدر تكتب على شكل اف دو اكس ولا جي دو اكس. انا قال الناس سميتها جي، دونك لا فونكسيون ديالها جي دو اكس هي تالفيه، دونك ضروري تكتب على الشكل ا اكس بلس بي. ولا فونكسيون لينيير اللي هي ديال الخطيه كتكتب على شكل جي دو اكس يساوي ا اكس، يعني ما كاينش بي. هنا معرفه بواحد جوج ديال الكتابات. عطاونا ليماج دو موان 20 بلا فونكسيون جي سي 5، ليماج دو موان 2 بار لا فونكسيون جي سي 3. شنو كنقصدوا بهذه المسائل؟ وان الداله التالفيه غتمر من جوج ديال النقط. النقطه الاولى غناخذها من هنا والنقطه الثانيه غناخذها من هنا. نسمي هذه النقطه ديال الاولى هي ا، نسمي هذه النقطه الثانيه هي بي. دونك هاد ا كتكون معرفه بدو كوردوني، يعني كيكون عندنا جوج ديال الاحداثيات لابسيس اي لوردوني. بالنسبه للابسيس كيكون دائما هو اللي بين قوسين، يعني اكس هو هذا اللي لداخل. دونك هاد النقطه هذه الافصول ديالها موان 1 وهذه لابسيس ديالها موان 2. بالنسبه للاورتو ايكغيك كناخذو من هنا، دونك هو 5 وهنا هو 3. السؤال الاول ما يخلعنيش، قال لي ديتيرميني حدد ليكسبرسيون دو جي دو اكس. يعني هاد جي دو اكس غادي نكتب على هاد الشكل. الا كتبت على هاد الشكل خصني يكون كنعرف ا وكنعرف بي. الناس اللي مازال ما شافوش الدرس يهبطوا يشوفوا الدرس هو الاول عاد يشوفوا ليكزارسيس داكوغ، حيت هادشي كامل درتو ودابا كنحاولوا نديروا لا ريفيزيون داكوغ. دونك انا عارف بان دونك G est une fonction حسب التمرين. قالنا بأن G هي دالة اللي هي تآلفية أفين. دونك الصيغة ديالها غتكتب على هذا الشكل هذا G de x est égal à x plus b. داكوغ. دونك ضروري غتكتب على هذا الشكل. كيبقى لي دابا السؤال هو نحسب A ونحسب B. جو كومونس باغ A. عندكم في القاعدة بأن A يساوي دونك ا هو المعامل ديال الداله، الكوفيسيون ديال هاد الداله هادي. دونك يساوي لنا حنا الداله عندنا هنايا جي داكوغ. دونك هو جي دو اكس 1 موان جي دو اكس 2، يعني جي ديال ناقص 1 ناقص جي ديال ناقص 2. كناخذ هاد المعطيات اللي عطاونا لي دو بوان على اكس 1 ناقص اكس 2، يعني كناخذ هذا اللي لداخل هنا وهذا اللي لداخل هنا وكنديروهم لتحت بهذا الترتيب. ناقص 1 ناقص ديال العمليه ناقص 2. شنو غتولي عندي المأموريه؟ سهله. دونك الجي ديال ناقص 1 هي 5 غنعوضها، والجي ديال ناقص 2 هي 3. ناقص 1 عرف الرياضيات ناقص ناقص هي زائد، تصبح العمليه شنو هي؟ دونك فوالا. دونك اشنو غادا تساوي في هذه الحاله؟ دونك 5 ناقص 3 هي 2، ناقص 1 زائد 2 هي 1. دونك ا غتساوي لينا هي 2. دونك الداله دابا كيفاش غادا تكتب؟ غادا تكتب على شكل فوالا. الوغ غنعوض ا بهاد القيمه اللي لقيتها 2. دونك جي دو اكس سيكري سو فورم غادي نعوض ا بجوج. دونك غتولي عندي الداله هي جي دو اكس كتساوي 2 اكس زائد بي. دابا درت خدمه ديال 50%. شنو باقي لي دابا؟ خصني نتعرف على بي شنو هو باش تكمل لي الكتابه ديال جي دو اكس. غناخذوا نقطه يا اما هذه يا اما هذه. ناخذوا مثلا هذه الاولى هذه فهمت. دونك غادي نقولوا بان عندنا الجي ديال ناقص 1 هي 5.
دونك كنكتب دابا التعبير ديال الداله اللي عندي جي دو اكس كتساوي جوج اكس زائد بي. كيفاش غنلقى هاد بي؟ باش نلقى هاد بي خصني نعوض القيمه ديال اكس بهذا العدد اللي عندي انا، قلنا هذا هو اكس. دونك كتعوض انا ناقص واحد، انا تعوض انا ناقص واحد، مفهوم؟ باش يبقى لي المجهول هو بي، باش نجبد بي. دونك كنقولوا جي ديال ناقص واحد كتساوي جوج مضروبه في ناقص واحد زائد بي، مفهوم؟ جوج في ناقص واحد هي ناقص جوج زائد بي. انا عارف جي ديال ناقص واحد هي 5، دونك غادي نعوض جي ديال ناقص واحد باش 5، وغادي نحسب عادي. دونك نخلي بي في الطرف ونحاول ناقص جوج للطرف الثاني، وكتولي 5 زائد 2، بالتالي بي شحال غادا تساوي؟ هي 7. الوغ دابا نقدر نكتب التعبير كامل ديال جي دو اكس اللي هو غادي نعوض ا بجوج و بي باش ب7. دونك هي جي دو اكس كتساوي 2 اكس بلس 7، وهذا هو التعبير ديال الداله ديالنا. ديما فاش يقول لك التعبير ديال الداله تعالفيه يعني خصني نحسب ا بهذه الطريقه ونحسب بي بهذه الطريقه، ناخذ ان بوان ولا اون دوني من هاد دو دوني ونعوض. بالنسبه لنا قال لي كالكولي جي دو 2 و جي دو 3، يعني نكالكولي لي زيماج، يعني غناخذ دابا التعبير ديال الداله ديالي ها هو ونعوض فيه. اون جي دو اكس est égal à 2x plus 7. Automatiquement, g de 2 غادي تعوض ليا فين ما كاينه x غتعوضها باش ب 2، دونك غتعوض هنايا ب 2، دونك غتولي هي 2 فوا 2. هادو الاسئله ديال الكادو شحال غتساوي لينا؟ جوج في جوج 4 زائد 7 هي 11. دونك غادي نحسب دابا ليماج دو 2 سي 11، الصوره ديال جوج هي 11. نشوفوا دابا جي دو 3. جي دو 3 غنعوض نفس المساله، غنعوض فين ما كاين هنا 3 غندير هنا 3، دونك كتولي هي 2 فوا 3 بلس 7. لو ريزولتا دونك غيكون عندي 2 فوا 3 سي 6 بلس 7 سي 13. Très bien. السؤال 3 قال لي ديتيرميني لو ريال اكس تيل كو جي دو اكس ايت ايكال 19. كاين اللي ما كيفهمش، كتب بعدا شنو بغاو هنايا. اون جي دو اكس ايت ايكال 19. دابا هنا شنو قال لك؟ دابا هنا شنو درتي نتا؟ هنا شنو درت؟ كنتي كتحسب جي ديال اثنان، ما كنتيش عارف يعني نورمالمون هذا معروف وهذا كان مجهول، يعني كانت كتكون عندك الداله جي دو اكس كتكتب على هذا الشكل هذا اللي هو ا اكس بلس بي، فوالا. يا اما كيعطيك هذا معروف وتعوضو هنا وتلقى هذا كامل، او لا كيعطيك نورمالمون جي دو اكس هذا مجهول، كيعطيك واحد العدد هنايا، مفهوم؟ وكيقول لك حسب لي العدد اللي غيكون هنا بين قوسين، مفهوم؟ يعني يا اما كيعطيك اكس، قلنا هذا اللي كيكون داخل كيتسمى اكس هو الاوفسول، وهذه القيمه هذه كامله كتسمى هي ايكغيك هي الاورتو. يعني يا اما يعطيك الاوفسول وانت تلقى الاورتو كيف ما درنا في لا كيسيون دو، او لا يعطيك الاورتو بواجد كيف ما عطانا هنا 19، وهذا اكس هذا اللي هو نورمالمون الاوفسول ما معروفش، انت خصك تحسبه. دونك انا هنا عندي الاورتو يعني هذيك ا اكس بلس بي او لا 2 اكس بلس 7 راه معروفه راه هي 19، وانا خصني نلقى اكس ديالها، يعني خصني نلقى لو نومبر اللي كيحقق لي هذه الكتابه. اش غادي نجي نعوض هاد جي دو اكس بالقيمه ديالها اللي عندي انا بالاكسبرسيون ديالها، وغادي ندير جوج اكس بلس 7 كتساوي 19. راه ما درت حتى شي حاجه دابا، عوض جي دو اكس بالاكسبرسيون ديالها، هنا تولي عندي معادله، مفهوم؟ دونك غتبقى لي 2 اكس باش نلقى هاد اكس هذا غنحول بلس 7 للطرف الاخر، غتولي 19 موان 7، فوالا. دونك 2 اكس شحال غتساوي لينا؟ هي 12. دونك اكس شحال غتساوي؟ هي 12 ديفيزي بار 2، مفهوم؟ وغادي نكمل. دونك اكس شحال غيساوي لينا؟ هو 6. غنقولوا بان 6 هو لونتيسيدون ديال داك 19 بالداله جي، يعني 6 غيكون هو السابق ديال الداله. ولا بغيتي تجرب انت تتاكد دير جي دو 6، الا درتي جي دو 6 دير 6 عليك، هذا هو 6 عوض على 6، ومنين غتعوض على 6 خصك تلقى 19. دونك الا درتي جي دو 6 غدير جوج في 6 هي 12، 12 زائد 7 هي 19. يعني تقدر تمشي في هذا لو سونس، تقدر تمشي في هذا لو سونس، سي لا ميم شوز. بالنسبه لا كيسيون 4 اللي الاغلبيه كتكون مطروحه هو التمثيل الميبياني، دونك لا ريبريزونطاسيون غرافيك. انا عارف بان هذه الداله تآلفيه، يعني كتمر من دو بوان، مزيان؟ ما كتمرش هي من اصل المعنى، ما كتمرش من الاول. دونك انا عندي
هاد الكتابتين نقدر نستغلهم ولا نستغل عاوتاني هاد الكتابتين جي دو 2 جي دو 3 اللي حسبت. ناخذ انا هادو عارف بان الجي ديال ناقص واحد هي 5، اذا ضروري تكون عندنا واحد النقطه كتنتمي لهذا المستقيم اللي لي كوردوني ديالها ناقص واحد و5. غنمشي نقلب على هاد النقطه هادي ناقص واحد و 5. فوالا دونك 1 2 3 4 5. دونك ندير واحد الاسقاط باش نحصل على هاد البوان اللي بغيت. دونك ها هي النقطه الاولى. النقطه الثانيه دونك هنا عندي موان 1 5 باش تفهموا مزيان. انا عندي موان 2 3 موان 2 فوالا ها هي وعندي 3 دونك هي موان 2 1 2 3 فوالا. ندير واحد الاسقاط عمودي. دونك البوان ديالي الثاني هو هذا، وغادي دابا نقدر نوصل اولا نمثل الداله ديالي غرافيكمون. فوالا كنت عندي ديجا دو بوان من دو بوان كيما لقينا اون سول دروات. فوالا وما ننساش انني نكتب التعبير ديال الداله. دونك هذه هي لا دروات ولا التمثيل ديال الداله جي دو اكس اللي ليكسبرسيون ديالها 2 اكس بلس 7. وما تمشيو فين دابا غادي ندوزو باش نشوفو l'exercice 2. Maintenant, on va aller chauffer l'exercice 2. وهذا l'exercice 2 كيتكلم على une fonction اللي هي لينيير داله خطيه اللي بيان سور اللي كتمر من لوريجين من الاصل ديال المعلم. عطاونا ليكسبرسيون ديالها واجده f de x est égal à moins 2x. انا عارف بان اي داله f de x f كتكون خطيه كتكتب على هذا الشكل ديال ax. دونك a هو الكويفيسيون ديريكتور معامل موجه ديجا في هذه الحاله هو moins 2. Donc, il y a calculé f de 2, f de moins 5, f de 0, f de racine carrée de 2 divisé par 2. Donc, في الحالة هذه كيفاش كنجاوبوا على هاد لا كيسيون؟ من هذا الأسئلة كادوات اللي كيكونوا في ليكزامان كيكونوا حتى في ليكزامان ريجيونال. كنعوض هذا العدد هذا اللي عندي هنايا بلاص اكس وفين ما كاينه اكس عاوتاني كنعوضو هنايا من فوق. دونك غادي نجي غادي نكتب ناقص جوج غادي نعوض هاد الاكس هذا بهاد جوج اللي بغاو. دونك غنضربو في جوج غتعطيني ناقص جوج مضروبه بجوج سي موان 4. شنو كنقول هنا؟ كنقول بان موان 4 اي ليماج دو 2 باغ لا فونكسيون اف. ناقص 4 هو الصوره ديال 2 بالداله اف. غادي نفهم بان هنا راه هذا المستقيم اللي غنرسمو انا ديال هاد الداله كيمر من واحد النقطه اللي مثلا هي ام. الاحداثيات ديالها قلنا هذا اللي كيكون داخل هو اكس وهذا اللي كيكون هنايا. دونك الصوره راه هو ايكغيك. دونك الا مشيتي للتسلسل الداله ومشيتي قلبتي على النقطه اللي لي كوردوني ديالها 2 اي موان 4 غتلقاها ابارتيان ا سيت دروات ولا ا سيت فونكسيون. مزيان. بالنسبه للثاني قال لي اف دو موان 5. دونك غنمشي نكتب الداله اللي عندي ناقص جوج وغنعوض اكس بموان 5. دونك غنضربو ناقص جوج في موان 5. دونك النيجاتيف كنعرفوه راه بوزيتيف. دونك ناقص جوج في ناقص 5 سي 10. نقولوا بان لو نومبر 10 اي ليماج دو موان 5 باغ لا فونكسيون اف. وكاين واحد النقطه هنا كتنتمي للمستقيم ديال الداله اللي الاحداثيات ديالو ناقص 25. اف دو 0 غنعوض هنايا 0 غتولي عندنا هي موان 2 فوا 0. وباينه بان الصوره ديال صفر الداله الخطيه دائما كيكون هو صفر. علاش؟ حيت هي كتمر من اصل المعلم. دونك موان 2 multiplié par 0 c'est 0. Et la dernière, f de racine carrée de 2 divisé par 2. Donc on a هذا العدد بلاصه x. Donc شنو غتولي عندي؟ ناقص جوج مضروبه في الغاسين كاري دو 2 سور 2. هنا غتمشي ليا 2 مع 2 ولكن غتبقى لك الموان. دونك غتخرج ليا هي موان غاسين كاري دو 2. غيجي واحد راه مدور غيقول لي ها هو قلتي لينا في الدرس ديال لي غاسين كاري ان الغاسين كاري ما كيكونش نيجاتيف. حنا قلنا بان داخل الجذر يعني هنايا على الانتيريور هنا لداخل ما خصش يكون عندنا الموان. اما الموانات تقدر تكون على برا. دونك هذه موان غاسين كاري دو 2 كون كانت بحال هكا هذيك كريتور ميزيست ما كايناش. دونك هذه غير ثقافه عامه وصافي. نشوفوا لا كيسيون 2 قال لي ريزودر دون ار نحل في المجموعه ار ليكواسيون اف دو اكس est égale à
اكس بلس 12. شحال ما كاينش هذا السؤال هذا فهمتي حل المعادله شي ساهل ما كاين حتى شي مشكل. انت عارف اف دو اكس شنو هي ليكسبرسيون ديالها غادي تعوض. دونك هي ناقص 2 اكس كتساوي اكس بلس 12. يعني هنايا تعوض على اف دو اكس القيمه ديالها ولا لا فالور ديالها وغتحل المعادله ديال هادي. غادي يولي عندك هنايا الدرس ديال لي زيكواسيون. دونك موان دو اكس غيجي عندها اكس غتولي موان اكس وناقص بقى ليا 12. دونك هادي كتعطينا هي موان 3 اكس ايت ايكال ا 12. اكس غيساوي لينا هو 12 وهادي غتولي ليها قسمه ديفيزي بار موان 3 اكس ايت ايكال ا موان 4. ولكن كيقول لك غيزود غير اوجد القيمه ديال اكس راني لقيتها. بالنسبه للسؤال تاعك كديتيرميني لو نومبر غنحدوا واحد العدد اللي كاين هنا اللي كيشكل نورمالمون افصول اللي الاورتو ديالو هو 10. يعني هذا راه الاورتو وهذا هو الافصول. مفهوم؟ غير هنا كانت عندنا اف دو اكس ردوا هما اف دو الا قلنا اف دو راه هي ناقص جوج اش داكشي اللي عندك هنا كديرو هنا. مفهوم؟ دونك شنو غادي ندير؟ غنمشي ناخذ هاد اف دو غنقول اف دو وغناخذ التعبير ديالها ما يبقاش ناقص جوج اكس يولي ناقص جوج دونك انا عارف بان اف دو ما هي غتعوض بلاصه اكس دونك كتولي هي موان دو مفهوم؟ دونك غنعوض هاد موان دو هنايا دونك كتولي عندي موان دو ايت ايكالا 10. شحال كيساوي هو 10 ديفيزي بار موان دو دونك شحال غتعطينا هي موان 5. غادي نقولوا بان اف ديال ناقص 5 كتعطينا 10 ولا عوضتي هنا ناقص 5 انت تاكد مع راسك دير اف دو ناقص 5 حيت هذا هذا دابا هو اكس. مفهوم؟ دونك كنحسبوا ليماج ديالو بالداله نديرو هي ناقص 2 مضروبه يعني اكس في هذه الحاله ولا في هذه الحاله هو ناقص 5 دونك كتعطيني هي 10. غادي نقولوا بان 10 هو ليماج ديال موان 5 بالداله اف ولا نقولوا موان 5 اللي لقيتو دابا انا هنا اللي داخل القوسين اللي هو اكس هو لونتيسيدون هو السابق ديال 10 بالداله اف ولا نقدروا نقولوا ناقص 5 هو العدد اللي الصوره ديالو 10 ناقص 5 هو لو نومبر اللي ليماج ديالو 10 بار لا فونكسيون اف. يقدر يجي في السؤال الاخر يقول لك مثل هاد الداله ساهله غترسم العلم ديالك عادي. مفهوم؟ واحد الغوبير ديال كيف ما كنديرو دائما. حنا عارفين بان الداله راه خطيه يعني النقطه الاولى اللي غيمر منها المستقيم هي النقطه الثانيه خذ اللي بغيتي نتايا خدم بهذه ولا خدم بهذه ولا خدم بهذه. هذه ديجا راهي اللي دايرينها 0 0 حيت الداله الخطيه ديما كدوز من اصل المعلم. دابا كيبقى لي غير نقطه دونك عندنا اف دو جوج هي ناقص 4. شنو اف دو جوج كتساوي ناقص 4 يعني راه كاينه واحد النقطه ام كدوز منها الداله اللي الافصول ديالها اكس هو جوج والارتوب ديالها ايكغيك هو ناقص 4. غتمشي تقلب على جوج مثلا هي هذه وناقص 4 هي هذه وتحصل على النقطه ديالك هي هذه وغادي ترسم الداله ديالك. كتلاحظ بان الداله الخطيه في هذه الحاله راه كدوز من اصل المعلم والصوره ديالها قريبه وكلشي بسيط. وكنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم كيف العاده. انتظروا الفيديوهات الجايين ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم.